Algerian President Abdelmadjid Tebboune is scheduled to pay a state visit to China from Monday to Friday. An Algerian analyst has said that the president's visit is expected to strengthen bilateral relations and diversify the North African country's economy and sustainable development, noting the bilateral ties will serve as a model in Africa and the Arab world. أنا اعتقادي أن العلاقات الجزائرية الصينية سوف تكون نموذج مثالي للعلاقات ليس فقط الصينية مع الجزائر بل مع أفريقيا ككل والعالم العربي. أنا اعتقادي بأن الزيارة سوف تكون لها نتائج جد إيجابية لخدمة توجهات الجزائر التي تعتمد على التنوع في علاقاتها الاقتصادية وتعتمد على اقتصاد قائم على التنمية المستدامة. إذا معناها الآن في توافق صيني جزائري حول أن التنمية والأولويات القصوى. إذا معناها الصين هذا النموذج خلاها تركز على الجانب الاقتصادي على التنمية، وهذا نجح في الصين. الآن الصين لا يوجد بها زيرو فقير، لا يوجد بها فقير. هذه الرعاية الاقتصادية، هذه الرعاية التنموية تريد الصين أن تعممها على العالم حتى تتجاوز الخلافات والصراعات والحروب القائمة. This year marks the 60th anniversary of China dispatching its first medical aid team abroad to Algeria. The Bashir further stressed the vital role of the Chinese medical team in fostering bilateral relations. وها هي تصبح هذه السنة تصل إلى رقم أكثر من 3 ملايين جزائري تمت معالجتهم من طرف الأطباء الصينيين، وأصبح الآن التعاون ما بين وزارة الصحة الجزائرية والطب الصيني جد متكامل، لأن الأطباء الصينيين لا يعالجون فقط بل يدربون الجزائريين لاكتساب التجربة في مختلف المجالات، ولهذا هذا أصبحت نموذج مثالي